ممتاز. بس يا استاذ يعني انا خايف انه الجمهور ما تعجبه الكلمات. ليك ليش جمهور الي بقى؟ حاجتك بقى شباب. انت الك لتطلع على المسرح وتنزل على الكتاف. رح تكون قنبلة الموسم. بدي فجر فيك المسرح تفجير يا بديع. بس اهتمني بالغنية المصرية شوي، هي بدي اعمل لك اياها فيديو كلاب. فيديو كلاب؟ ايه فيديو كلاب، لكن انا بدي اعمل منك نجم على المستوى العربي، ما بدنا نضلنا محصورين هيك محليا. شلون يا استاذ شلون؟ منوزعها على المحطات مبينة. يعني بصير معروف عربيا؟ لك مو بس عربيا وعالميا كمان. وعالميا؟ شلون بقى؟ بألف لك غنية بالإنجليزي وغنية بالفرنسي، وكل ما صار مهرجان هنيك منشلفك على أساس نجم الساحة. يعني بصير اسمي بديع حمدي؟ عملية تسويق عادية. شو شايفني بضاعة أنا؟ لك حبيبي أنا منتج وبستخدم مفرداتي، مو كل ما حكيت كلمة بدك تعلق لي عندها. أنا بدي أعملك نجم صرماية. أخو مراي أنت؟